علينا. كلهم ضاعوا ودورتن وماكو. انا راح اقول للبابا يشتري لعبة جديدة. بابا بابا. ها يوسف. اللعبة مالتي مال دريل بيها قليل. يا هي. هل بيها مثل الورد وش براغي؟ يعني تريد لعبات بيها دريل؟ اي. تريد واحدة لو اثنين؟ اريد اثنين، بس بين براغي ودريل. okay هسه اجيب لك اثنين واجي. شكرا بابا. يوسف. هاي العابة تريدها؟ wow شكرا بابا. عفوا بالعافية. هاي براغي منها انا اشدها وياها دريل. هاي برغي، هذا برغي. wow شوف هاي ايش قد بيها غراض، والبراغي والغراض والتيارات هاي كلها مفتوحة، حتى السكون، المحرك هم مفتوح. هل ادب هاي افتحها واشدها بعدين ادب هاي. هسه لازم اشده، اشوف طريقة الشد، لازم يصير هيجي. بيريمون، هلا اشد الرجلين اول شي. كملته خلي شغله. شو ما يمشي بس صوتكو يمكن خربان، خلي ذبه وافتح هاي. wow هالقد غراض، شلون راح اشدهين؟ اشوف هنا مكتوب شلون اشدهين، لازم اشد هايا وهايا وهايا، اشد هذا هم. اشدهين. اليوم سويت احسن شحنة بالعالم. هسه خلصت التايرات، عبالكم خلصت؟ عذلني شنو؟ هسه راح اشد المحرك. اول شي هاي. هسه نخلي المحرك. المحرك 4 براغي. بس هذا المكان. المهندس يوسف. هسه كملت المحرك. هنا هم اكو براغي. آخر قطعة. هسه بقى السكان ونشغلها. هسه هنطلع البصمة ونشغلها. مستعدين تشوفوها؟ يلا.